Alors واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا ملاح، تكونوا لاباس. علاش حنا دائما نشدوا في اللي غايب، اللي يحب يروح، اللي يخير بكامل قواه العقلية يكيتينا ويخلينا ويخرجنا من حياته، بالك ما وليناش نساعدوه، بالك لاي سبب من الاسباب غاب وخير يروح. علاش نقعد نقلب عليه؟ علاش نقعد نستناه جنب الشباك انايا؟ علاش نقعد نروح وين كان وين كنا نروحوا ونقعد نتفكر ويدي هادي تاكلني، تروح للتليفون تعيط، تبعت message، تقلب، تحوس، هادي يدك تخليهاش تروح. اللي راح راح بارادته، خليه يروح. كملي كملي مرة. كاين ناس في حياتنا حقيقيين وصافيين النية، علاش ما نركزش عليهم؟ علاش ما نمدش الناس واحد اخرين الفرصة، بالك يستاهلوها وانت ما كيش شايفتهم برك parce que تركيزك كامل على اللي راح. راني خارجه دوك شوية، راني حاطه Alger Centre باش نص حاجة شباني نوريها لكم.